نكلمك تو باش نهرب. كيف انا واحد يقف هنا يحب يلعب كره ويعمل هكا من بعيد، مريم، ولا واحد يحب يلعب كره، ماكش تتفايلس لهنا. جي donc مش ما تقوليش كاو. انا قلت الحق ما باش روحي مريم نجي هنا. تمشي هو وقف، هو وقف، تبقى القدام، ما تبقاش، ما تبقاش قدام، عاود ترجع. هو الكرة حبه كنت مثلا مشيت الكرة مشي، حاول بعد النار هو وخر باش كانت ماشي مش تلعب. برافو عليك، هكا باش نقيم اليوم. والله اليوم بالنسبة للذكور يعطيهم الصحة، لعبوا معناها فما شعيب لعب مليح مليح، يعطيه الصحة، ينجم كان ينجم يعمل ما خير، وكيف كيف هادي عثمان كان ينجم يعمل ما خير، نقولوا كان يعطيهم الصحة وبرافو عليهم، وهذيك هي الرياضة فيها ربح وخسارة. البنات ربحوا الماتشات بتاعهم، لكن الاولاد نجموا فيهم. البنات كملوا هزوا finale junior وتوا باش يلعبوا finale senior، وان شاء الله يربحوا، وان شاء الله ربي معاهم، يعطيهم الصحة. زاد كيف كيف ثلاثة البنات لعبوا مليح مليح، برافو عليهم، ان شاء الله يكملوا هكاك. هدف مقابل هدف واحد، ماشي الانتصار عليكم. والله اليوم المقابلة كانت باهية، الحمد لله، معناها ربحنا وهزينا championnat، إن شاء الله نكملوا تويكا ال senior وإن شاء الله ربي معانا. كيفاش جات الخصم تاعكم اليوم؟ والله في الأول كنت خايفة شوية، هبطت نلعب، إن شاء الله يا رب نكملوا تويكا. كان خدمنا بعد القراية الكل، نترينيو صباح وعشية، الحمد لله كنا مزيانين بيهم. مستانسين بهم. كيفاش جيت مع اصحابك الفترة تاعك؟ لعبتوا فين؟ لا، احنا ديما finale في كرومبيليا ولا فرق، معناها مستانسين الاصحاب، مستانسين ببعضنا. على ضد المنافس تاعك. الماتش صعيب، لعبوا حق، لعبوا contre جماعة كبيرة زي كونتش غالب. كيفاش تنجم تقيم جمعية زاوية كونتش؟ شنو الاسباب اللي خلاكم لا، زي كونتش جمعية كبيرة كيف ما قلت لك، عندها presque جواتها كل في l'équipe nationale، هو عندهم يلعبوا كلهم في équipe nationale وعاملين résultats، فهم المنية، نادي عبودي، سفيان شيخ، يعطيهم الصحة. ماتش هذا باهي. فما حاجة جديدة بعد الاتصال نجموا نعرفوها شنو هي؟ Manque de travail. ناقصنا الخدمه، وان شاء الله نخدموا العام الجاي. يلا كيما يلا. ال partie نتاعنا حضرناها simple ياسر، جبنا برشا كرة على الطاولة، ربحنا سهل ولا متفاهمين، esprit de groupe، الناس الكل تمرنت مليح، الناس الكل تعبت. نقول لك توا عندنا شهر ونص ما ارتاحوش، بداو البارح بركة repos، واليوم ربحنا résultat مستحقه اليوم. راضي عليه؟ نعم. راضي عليه؟ شنو راضي؟ بارك الله، كاس تونس و championnat نتاع تونس وبطلة تونس السنة. Trois titres عندنا في البنات الصغار. معناتها هزينا كل شيء، مازالت l'individuel كاس باش تتلعب بعد ال finale ان شاء الله كان 10 نكملوا نهزوها. هذوما الابطال يعني. احكينا على اليوم. اليوم كانت معناتها compétition قوية، معناتها باهية، ترينينا بالقدا ومعناتها المجهود نتاعنا ما مشاش في الفارغ. باهية، تعديت ولعبنا بالقدا وإن شاء الله ما عام الجاي. Score 4-0، معناتها تقول فما différence كبيرة في ال niveau، mais bon، match très sévère، تعداو وكل شيء. مبروك عليهم اللقب نتاعهم، ان شاء الله جاي خير لنا. شفنا l'individuel اقوى من ال double اليوم، شنو اللي يعني؟ Bien sûr، خسر 3 شيء، ما شفتهاش نتاع rendement باهي، معناتها double motivation تطيح وكل شيء، بالطبيعة باش تلقى ال double niveau يطيح شويه، bien sûr، وتعب وكل شيء. شنو اللي نقص اليوم سمات بنزرت للانتصار؟ ارهاق، انا حسب ما ريت ارهاق ولا اكثر entraînement، كثر l'entraînement peut-être جاي اليوم جوارات peut-être مش فيه. كلمة لجمعية الروب. ان شاء الله مبروك عليهم، وهذيك الجمعية الاولى نتاعي، وان شاء الله جاي خير لينا وليهم. علاش ما كناش على site الوزارة التونسية كوار؟ يعني عملنا ولا ربحنا وصلنا ربحنا، ان شاء الله كل عام الروب والسيمونتوري ديما هما اللي يطلعوا في الاخر، وحظ اوفر السيمونتوري. كلنا الناس وكلنا اخوه وكلنا اصحاب وربي معنا. اما خير اليوم l'individuel ولا ال double في اللعب؟ ال double قوي برشا، عندنا مهدي ورزوقه ناس اقوى double في تونس، يعني imbattable. كيفاش تنجم تقيم معناتها المقابلة بيناتهم؟ مقابله نسق قوي برشا، الروب قويين، يعني جوارات تبارك الله، يعني قويين متفاهمين مع بعضهم كل شيء. سيمونتوري مش خايبين، لكن لازمهم يزيدوا يحسنوا شويه، وان شاء الله ربي معاهم في الاوقات القادمه. احنا بالضبط شنو اللي صار اليوم في الدخلة؟ في الدخلة تشوف صارت مشاكل ولاباس الحمد لله، ديما ديما مع السيابي، ديما مع بنزرت. شكون تهدي الانتصار نتاع اليوم؟ نادي اصحابي الكل وعباد الكل وبنزرتيه الكل ورزوقه ومهدي ومالك وناس الكل. بنزرت اليوم victoire méritée ضد جمعية سمنتي. والله بالنسبة تو بارك الله فيك، وبالنسبة للانتصار اليوم كنا نستحقوه خاطر حضرنا له، déjà لعبنا معاهم عمناول وهم المستويات تنجم تكون متقارب البعض، اما بحكم يمكن عندنا avantage psychologique عليهم ربحناهم عمناول وكملنا. رينا تسابق التلاحق في النتائج. Bon، ال score كان serré شوية قريب البعض، وانا قلت لك معناتها بحكم المستوى قريب البعض، معناتها جوارات تعرف بعضها وال niveau نتاعهم قراب لبعضهم. L'individuel وال double صنعوا الفارق اليوم. بالطبيعة ال double راهي يهمه برشا معناتها في ال par équipe، خاطر تكون رابح مثلا ما نعرفش تكون خاسر 2-1 في ال double ترجعك 2-2، ولا تكون رابح 3-0 وال double معناتها تنهي المقابلة معناتها 4-0. انتصار شكون تهديه؟ انتصار هذا نهديه المسؤولين وعائلتي والناس. أنا مسرور جدا هذا الانتصار، رغم اللي هو الانتصار يعني بنزرتي على بنزرتي، وهما اخوتنا نحتلوا نفس القاعة مع بعضنا ونتدربوا مع بعضنا، إلا أن بطبيعتنا المنافسة منافسة ما تعرفوا شريفة، وانتصرنا عن جدارة، وهذا العام الثاني على التوالي، العام الثاني على التوالي احنا نلعبوا contre بعضنا، الحمد لله اللي بنزرتية مع بعضنا واستطعنا ننتصروا ووفقنا ربي. شفنا تسابق وتلاحق في ال double خاصة ولا في l'individuel؟ اي نعم طبعا، لكن هما عندهم معناها عناصر طيبة، ما همش معناها خايبين، بقى احنا امتزنا عليهم tactiquement، هما معناها فنياتهم طيبة وكذا، ولكن عرفنا احنا كيفاش نجموا نتغلبوا عليهم. شكون تهدي الانتصار هذا؟ نهديه لكل محبي كرة الطاولة في بنزرت. كنت قلت لنا باش تقع التكريم تاعك اليوم كيفاش؟ ان شاء الله، والله ما نعرفش، او بعد 50 سنة نضال تفكروني باش يكرموني. على كل حال انا نشكر ما يسالش مخر ولا بكري كيف كيف، اما نشكر اللي فكر في تكريمي. واللي راني متاهل الان لهذا التكريم، نشكرهم على.